عليكم هذا العيد، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة. الله خوتي، بحال جينا من الصبح، سبحان الله العظيم. الله يخليكم صحتكم والله. السلام عليكم اخوتي، مبارك عليكم هذا العيد للمسلمين كاملكم، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة. الله خوتي، والله يفاجئ عليكم على الوالدين. بحال جينا من الصبح، سبحان الله العظيم. نوض اخويا نوض، نقي الصلاة الصلاة ان شاء الله. ما تفلت لكمش اخوتي. الاولى اللي بغيت نقول لكم، الله يفاجئ عليكم على والديكم، الله يطول لكم العمر، الله يخليكم صحتكم، والله ينقي عظامكم من المرض كاملكم ان شاء الله بجاه سيدي ربي. وتهلاو في راسكم، الله يفاجئ عليكم وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله كاملكم. تحية المغاربة واللي ما بغى المغاربة، العيد هذا الله يفاجئ عليكم. الله ولي في راسكم، الله يخلي لكم الوالدين كاملكم.